السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ان شاء الله هنشرح النهاردة المعادلات الخطية اللاينر ايكويشن. هنشرح المعادلات لما يكون في مجهول واحد ازاي نحل المعادلة، وازاي نستخدم المحدد لحل المعادلات الخطية بطريقة كرامر. اول حاجة هنشرح بطريقة كرامر المحدد الثنائي، ايه نظم الحل لما يكون في حل وحيد وعدد لا نهائي وليس له حل. وهناخد ثلاث امثلة على المحدد الثنائي بطريقة كرامر، وبعدين هنشرح حل الأنظمة في 3 معادلات اللي هو المحدد الثلاثي بطريقة كرامر برضو. ولما يكون في حل وحيد، مرة سؤال على حل وحيد ومرة عدد لا نهائي من الحلول ومرة ليس له حل. وهناخد برضو 3 أمثلة، وبعدين إن شاء الله هنشرح طريقة جاوز للاختزال. نبدأ بحل المعادلات الخطية اللاينر ايكويشن. بيقول solve linear equation in one variable. مدينا معادلة ربع اكس زائد 3/8 بيساوي 0. هنحل المعادلة دي ازاي؟ هنقول ربع اكس بيساوي، هنودي ليه بعكس الاشارة، هيساوي سالب 3/8. الاكس بقى هتساوي سالب 3/8 على الربع، اللي هي هتساوي سالب 3/2 اللي هي بتساوي سالب 1.5. نخش على السؤال التاني. بيقول 6 ناقص 2 اكس بيساوي 2 ناقص 5 اكس على 3. 6 اكس ناقص 4 على 5. بنحل ازاي المعادلة دي؟ بنشوف المقامات. هنا في واحد مقامها 1 ودي مقامها 3 ودي مقامها 5. بنضرب المعادلة كلها في حاصل ضرب المقامات. يعني هنا في 5 وهنا 3 وهنا 1. هنقول 5 في 3 في 1. ضرب المقامات ب15، فهنضرب بنقول ضرب المعادلة في 15. لما نضرب المعادلة في 15 في 6 هيطلع ب90. 90 ناقص 15 في 2 ب30، يبقى 30 اكس بيساوي 15 في المعادلة دي 15 على 3 فالخمسة، فيبقى اتفضل 2، ويبقى 2 في 5 ب10، ناقص 5 في 5 ب25، ادي 25 اكس بتساوي 15 على 5. 15 على 5 تطلع ب3، فهنقول 3 في 6 ب18 اكس ناقص 15 على 5 في 3 ناقص 3 في 4 ب12. فهنودي الاكسات في جانب لوحدها تبقى سالب 30 اكس، دي هتروح بإشارة مخالفة فتبقى موجب 25 اكس، ودي هتروح بإشارة مخالفة تبقى سالب 18 اكس. ونقول بيساوي. في الجنب التاني بقى بننزل السالب 12 زي ما هي اللي موجودة هنا، وال10 زي ما هي. اللي ب90 دي هنوديها هناك معاهم فتبقى سالب 90. لو طلعنا ده على الآلة يبقى سالب 23 اكس بيساوي سالب 92، يبقى الاكس بيساوي 4. ثانيا نستخدم المحددات لحل أنظمة المعادلات الخطية بطريقة كرامر. أول حاجة هنشرح طريقة المحدد الثنائي، إن هو بيكون مثلا في معادلات. مثلا لو كان عندنا معادلة اسمها، كان عندنا مثلا معادلة 3 اكس زائد 4 واي بيساوي 18، 2 اكس زائد 5 واي بيساوي 19. فالدلتا بنحط التلاتة والاتنين دي هي مكان ال 11، والاتنين مكان ال 21، والاربعة والخمسة بتحطوا هنا الناحية دي، وال18 وال15 هي بتكون الدلتا اكس. النواتج بنحطها مكان الدلتا اكس، اول خانة في الدلتا اكس، وبنحط الدلتا الناحية التانية بقى بقى الدلتا. معنى هفهمها تاني، الدلتا واي بنحط الدلتا مكانها هي نفس الدلتا، بس اللي بنغير مكانها ان هو النواتج اللي هنا 18 و9 بنحطها في خانة الواي هنا، والاكس بتكون الدلتا اكس على الدلتا، والواي بيساوي الدلتا واي على الدلتا. تعالوا نشوف مثال. يعني مثلا ادي اهوت هنعمل محدد نجيب منه الدلتا، فبنحط التلاتة هنا والاتنين هنا، والاربعة والخمسة نحط الاربعة هنا والخمسة هنا. هنجيب قيمة الدلتا ديت هتساوي 3 في 5 ب15. 15 ناقص 2 في 4 ب8. 15 ناقص 8 ب7. عاوزين بقى نجيب الدلتا اكس. الدلتا اكس هي نفس الدلتا بالظبط، يعني هي هندخل نفس الارقام دي. يعني احنا هنكتب هنا 4 و5 هنكتب هنا 4 و5، بس مكان الخانه اللي فيها اكس بنحط النواتج. هنحط هنا ال 18 وال 19 ونجيب قيمه دلتا اكس. صح، طالما الدلتا بتساوي عدد، العدد ده لا يساوي صفر، معنى كده ان هي لها حل وحيد، والحل ده هو اللي هيطلع منهم. الدلتا اكس بقى بتساوي 5 في 18 ناقص 4 في 19 اللي هو بيساوي 14. الدلتا واي بقى، الخانة الواي بنحط فيها النواتج، يعني عندنا 18 و19 هنحطها في
في خانة الواي. الدلتا بقى اللي خدتها اللي في الاكس نحط فيها اللي هي الدلتا 3 والاتنين. هنفك المحدد، هيساوي 19 في 3 ناقص 2 في 18، فهيبقى 3 في 19 ناقص 2 في 18 هيساوي 21. طب احنا جبنا الدلتا والدلتا اكس والدلتا واي، هو بقى بيقول ان الاكس بيساوي الدلتا اكس على الدلتا، فهنقول ان الاكس بيساوي الدلتا اكس على الدلتا، والواي بيساوي الدلتا واي على الدلتا. احنا جبنا الدلتا اكس جبناها بكام؟ جبناها ب14، والدلتا جبناها بكام؟ جبناها ب7، 14 على 7 فيها 2، فقيمة الاكس هنا ب2. الواي دلتا واي جبناها بكام؟ ب21، 21 على 7 فيها 3. يبقى احنا جبنا قيمة المجاهيل الاكس والواي ب2 و3 باستخدام طريقة كرامر لحل المحددات. تعالى نشرح حاجة تانية، بيقول يكون النظام حل وحيد لما الدلتا لا يساوي صفر. زي دي كده، لما الدلتا طلع برقم معنى كده ان هو ليه حل وحيد. اول ما الدلتا يطلع برقم ان هو ما بيساويش صفر يبقى ليه حل وحيد. طب لو طلع الدلتا بيساوي صفر هنكمل، لو الدلتا اكس بيساوي صفر والواي بيساوي صفر يبقى هي ليها عدد نهائي من الحلول. لو الدلتا اكس لو اي حد من الدلتا اكس والدلتا واي لو دي بتساوي صفر والدلتا اكس والدلتا واي فيهم ما بيساويش صفر معنى كده ان هي ليس لها حل. اهو يبقى الدلتا لا يساوي صفر نظام حل وحيد لما الدلتا لا يساوي صفر يكون بعدد، يعني الدلتا بيساوي عدد. يكون نظام عدد لها من الحلول لما الدلتا والدلتا اكس والدلتا واي بيساوي صفر، التلاتة بيساوي صفر يبقى ليه عدد لا نهاية من الحلول. يكون النظام ليس له حل على الاطلاق لما يكون الدلتا بيساوي صفر. ونيجي نبص بقى، احنا يعني مقتنعين ان الاكس والدلتا واي المفروض يساوي صفر عشان نقول عدد نهائي من الحلول، لقينا واحد فيهم ما بيساويش الصفر يبقى لا، يبقى ليس له حل. تعالى نشوف مثال تاني. using Cramer method solve this equation. باستخدام طريقة كرامر اوجد حل نظام المعادلات الآتية. طريقة كرامر اللي هو ايه؟ أول حاجة بنجيب الدلتا، وبعدين بنجيب الدلتا اكس، وبعدين بنجيب الدلتا واي، وبعدين بنقول ان الاكس بتساوي الدلتا اكس على الدلتا، والواي بتساوي الدلتا واي على الدلتا. هنجيب بقى الدلتا ازاي؟ الدلتا بنقول نحط خانات الاكس اي 3 و6، وبعدين نحط خانات الواي ال2 وال4 ونجيب قيمتها حاصل ضرب القطر دوت ناقص حاصل ضرب القطر دوت، فبقى هيساوي 4 في 3 ناقص 2 في 6 تطلع بصفر. تمام، معنى طلعت بصفر يبقى عندنا حلين، يا اما هي ليها عدد لا نهائي من الحلول، يا اما هي ليس لها حل. هنشوف الدلتا اكس تطلع بكام. لو ما طلعتش بصفر يبقى ليس لها حل. هنشوف الدلتا اكس، هنكتب مكان الدلتا اكس مكانها الخانة في اكس نحط فيها النواتج، هنا 1 وهنا 2، ونحط هنا في خانة الواي ال2 وال4. هنجيب هنا نقول 4 في 1 ناقص 2 في 2، 4 في 1 ب4 ناقص 4 بصفر. ماشي، تعالوا نشوف اخر واحدة. المفروض بقى نشوف اخر واحدة عشان نقول العدد لا نهائي من الحلول لو طلعت هي كمان بصفر. هنحط في خانة الاكس ال3 وال6، وفي خانة الواي هنحط النواتج الدلتا واي، هنحط النواتج بتاعة المعادلة، تبقى نحط هنا ال1 وال2، فنحط ضرب القلب الرئيسي بيساوي 2 في 3 ناقص ال1 في 6، 2 في 3 في 6 ناقص 6 في 0. يبقى بما ان الدلتا بيساوي الدلتا اكس بيساوي الدلتا واي، يبقى اذا المعادلة لها عدد لا نهائي من الحلول. مش هنستخدم دي بقى لان هي ملهاش حل وحيد، دي اللي حلت ليها حل وحيد، هي تم ليها عدد هنا من الحلول فبنجيب قيمتها بدلاله الرموز. يعني مثلا هنفرض ان الاكس بيساوي تي، وهنجيب قيمه الواي هنقول بقى 3 تي ناقص 2 واي بيساوي 1، يعني الواي بيساوي 1 ناقص 3 تي على 2. معنى اكس بيساوي تي والواي بيساوي 1 ناقص تي على 2. او نقول كده معلومه جنبيها ان التي بتنتمي للاعداد الحقيقيه الار، دي معناها لو مثلا عوضنا على التي بواحد فالاكس هتطلع بواحد، والواي تطلع 1 ناقص 1 بصفر، والواي تطلع بصفر، فدي عدد حقيقي بينتمي لعدد حقيقية، فهي دي هتبقى قيمة المجاهيل. سؤال تاني بيقول استخدم using determinants solve this equation. باستخدام المحددات حل المعادلات الآتية. هي محددات هي طريقة كرامر، فهنعمل ايه؟ هنجيب الدلتا هنحط هنا قيمة الاكس هنا 2 و4، نحط هنا قيمة الواي سالب 3 سالب 6. هنقول حاصل ضرب القطر اللي هو الشمال دوت 2 في سالب 6 ناقص حاصل ضرب 4 في سالب 3 هتطلع بصفر. تعالوا نشوف الدلتا اكس هنحط النواتج في خانة الاكس، وهنحط هنا السالب 3 والسالب 6،
هنقول سالب 6 في 2 ناقص 3 في سالب 3. 2 في سالب 6 بسالب 12 ناقص سالب 3 في 3 بسالب 9، فهنا هيساوي موجب 9. يبقى 9 ناقص 12 ب3. طالما الدلتا طلعت بصفر، احنا متوقعين ان كلهم يطلعوا بصفر عشان يقولوا عدد لا نهائي. طالما الدلتا اكس لا يساوي صفر، يبقى نقول كده بما ان الدلتا بيساوي صفر والدلتا اكس لا يساوي صفر، يبقى اذا المعادلة ليس لها حل. The equation doesn't have a solving. نتجه للجزئية التانية، بدل ما كان فيه محدد ثنائي هنا فيه محدد ثلاثي. بيقول حل الأنظمة ذات ثلاث معادلات في ثلاث مجاهيل. solving system to three linear equation in three variable. فالدلتا اكس يعني الدلتا بدل ما هي كانت مجهولين، يعني مجهولين بس، هنا في ثلاث مجاهيل. الدلتا اكس فيها ثلاث مجاهيل، ثلاث واي زد وهكذا. نفس اللي عملناه بالظبط في المحدد الثنائي. بيقول يكون النظام حل وحيد لما الدلتا تساوي صفر. يكون للنظام عدد لا نهائي من الحلول لما الدلتا اكس والدلتا واي والدلتا زد كلهم بيساوي صفر. ليس لها حل لما الدلتا بيساوي صفر، واي واحده منهم لا تساوي صفر يبقى هي ليس لها حل. تعالوا ناخد مثال. بيقول حل نظام المعادلات الاتيه مستخدما طريقه كرامر. solving this equation using كرامر. هنحط بقى نجيب الدلتا هنحط فيها عناصر الاكس اللي هي 7 و5 و2. هنحط فيها عناصر الواي اللي هي سالب 3 و2 وسالب 1. هنحط فيها عناصر الزد اللي هي 5 و1 و3. احنا اخدنا المره اللي فاتت ازاي نفك طريقه المحددات، بس احنا عشان الوقت هنحلها بالآلة على طول. ونجيب مصفوفه الدلتا واي، بنحط عناصر الاكس زي ما هي، ادي 7 و5 و2. الواي بقى خانه الواي ديت بنحط فيها النواتج، لان احنا بنجيب الدلتا واي فبنحط فيها النواتج بتاعه المعادلات الرئيسيه 11 1 وهنا واي 14. وهنحط هنا في خانه الزد ارقام الزد 5 زي ما هي 1 و3. ونجيب قيمة المحدد هتطلع بسالب 43. هنجيب قيمة الاكس بتساوي الدلتا اكس على الدلتا. طالما ده طلع برقم معنى كان هي لها حل وحيد. فالدلتا اكس هتساوي الاكس هتساوي دلتا اكس على الدلتا، فالدلتا اكس طلعناها ب886 على الدلتا طلعناها ب43. وهجيب قيمة الواي بتساوي الدلتا واي على الدلتا، وجبنا قيمة الدلتا واي بسالب 43 على الدلتا ب43. فهي دي هتبقى قيمة الدلتا اكس، قيمة الاكس، وهي دي قيمة الواي. تعالوا ناخد مثالين تانيين. using determinants solve for this equation. باستخدام المحددات حل هذه المتعادلات. فهنجيب قيمة الدلتا هنحط فيها ارقام اللي فيها خانات الاكس 1 2 3، ونحط الارقام اللي فيها خانة الواي 2 سالب 1 1. نحط الارقام اللي فيها خانة الزد سالب 1. هنا مفيش خانة زد رقم فهنحط صفر، وهنا تبقى سالب 1. ونجيب قيمة المحدد بالآلة. دلتا طلعت قيمتها بصفر 0. تعالوا نجيب قيمة دلتا اكس. دلتا اكس هنحط المعادلات الواي وزد زي ما هي، الاتنين وسالب 1 و1، وهنا سالب 1 وصفر وسالب 1. في خانة الاكس هنحط ارقام المعادلة نواتج المعادلة اللي هي 1 3 5. وهنجيب قيمة دلتا اكس بالآلة الحاسبة. وجبت قيمة دلتا اكس طلعت بسالب 1. طالما ان الدلتا بتساوي 0 والدلتا اكس لا تساوي 0، يبقى اذا المعادلة ليس لها حل. The equation doesn't have a solving. تعالوا نشوف السؤال اللي تحتيه. بيقول using Cramer method solve this equation. باستخدام طريقة كرامر اللي هي طريقة المحددات هنستخدم حل المعادلات ديت. عاوزين قيمة الاكس وواي زد، فهنجيب قيمة الدلتا هنحط عناصر الاكس 1 و2 و3، 1 و2 و3. والواي هنحط قيمتها 2 وسالب 1 و1، 2 وسالب 1 و1. والزد سالب 1 وصفر وسالب 1. ونجيب قيمة الدلتا. والاكس هنجيب قيمة الاكس هنحط مكان النواتج في خانة الاكس 1 3 4، ونكتب بقية المحدد عادي 2 وسالب 1 و1، سالب 1 وصفر وسالب 1. والدلتا واي هنجيب النواتج في خانة الواي، ونكتب بقية المحدد عادي 1 2 و3، وسالب 1 وصفر وسالب 1. ونجيب قيمة المحددات دي بالآلة الحاسبة. انا جبت قيمه الدلتا والدلتا اكس والدلتا واي بالآلة الحاسبة، طلع قيمه 0 0 0. فمعنى كده ان المعادله لها عدد لا نهائي من الحلول. فكده لازم نجيب قيمه المعادلات بطريقه الرموز. تعالى نفرض مثلا ان الزد بتساوي تي والواي بتساوي اس، فساعتها الاكس هتساوي الواحد
زائد زد اللي هي تي زائد تي ناقص 2 واي. الواي قلنا هي اس، يبقى ناقص 2 اس، ودي كانت الاكس. الواي هنجيب قيمتها هتساوي واي هتساوي 3 سالب في 3 ناقص 2 اكس ناقص 2 الاكس جبنا قيمتها، هنحط قيمتها هنا، وقيمة الزد هكذا بدلات التي والاس. طريقة جاوز جوردن للاختزال. طريقة جاوز جوردن دي بتستخدم المصفوفات، اما الكرامر اللي بتاعت المحددات. فهو في السؤال هيقول اوجد حل النظام العادات الآتية باستخدام المصفوفات او المحددات. لو قال مصفوفات يبقى طريقة جاوز جوردن للاختزال، لو قال محددات يبقى طريقة كرامر، وهنعرف برضو طرق تانية باستخدام المصفوفات.